فائز آخر لهذه الليلة وهو صاحب الرقم 43. رقم آخر أو الفقرة الجاية إن شاء الله. صلوا على محمد وآل محمد. شعت الأنوار في بيت الهدى، مذ أتت زينب تسلو أحمدا، وأضاءت طيبة من نورها، فهي مشكاة لمصباح الهدى. والسماوات أهلت قطرا، ورياض الأرض منها والردى. هي حوراء بلت عالمة دون تعليم بعلم خلدا، بنت